يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحريه على شارع المقابل. مقابل كثير. اليوم شنو عمو؟ اليوم ثلاثاء. اليوم ثلاثاء، والصلاة على محمد وال محمد. هذا تراك نسائي. سبت العمو، سبت. اليوم سبت، العفو، سبت، ايه سبت، العفو، اسف اسف. ثلاث قطع تراك نسائي، ثلاث قطع، عوفوا لحقي. هذا free size، باعي، size واحد يلبس كل القياسات، يعني يلبس خاص ويلبس عادي. اجت بيه هواي طرحات، هواي نقشات، هواي موديلات، شوية سعره غالي. حج محمد ابو علي، هذا اخوي حج محمد كبير. ابو علي بيعب 5000. لا بابا لا. ما ادري شلون، والله يخليك، هاي كلها تصرف عند عمك ابو علي ولا لا؟ ما تصرف. مو ما تصرف. باع يا عمي، قطعه حلوة وتجن وتخبل، وثلاث قطع، هذا شورت وبيجامه وبدي، وطرحاته خير من الله وبركه، وسعره شوية غالي. ليش؟ هاي بس اليوم ومن هنا نص ساعة بس فقط، غير نص ساعة بعد ما ابيعها. سعره بس يمي ب 3000 دينار. شلوني؟ يعني القطعة ب1000، خطيه، ب1000، لا مو ب1000، عيب من هذا من جبار. هاي شنو؟ هاي شنو؟ حلويات. مو عيب، حلويات. حلويات. اي، اريد تذكرين هاي مال حلويات. حلويات. الشاقة وللاخير عندك شيء free size، size واحد و 3000 دينار، ثلاث قطع، بس اليوم من هنا يمنا. الساعة، نص ساعة، ساعة، المهم يبقى ما يبقى ما اعرف شي. راجع لكم الجايات بي 440 قطعة. ها شنو؟ اي هو هذا هاي. سعر، هذا سعر مثقال. ما ها مال ذهب. اي والله صحيح. حمود اخوي هماك هيك بيش عمي؟ ب 3000. ب 3000 وبس يمي. عنوان ضماني، بغداد الحريه، شارع العرب، مقابل من مقابل الكثير. عمي بعد بيه نقشات هواي. هي هسه لبسته هاي. شنو هذا؟ شلون؟ اللي حجي حلويات مال الظهريه يابا، اليوم كل حلويات عندي.